अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यहिल्लु लकुम अन तरिथुन निसा करहा वला ताज़ुलूहुन्ना लितज़हबू बिबाद मा आतैतुमूहुन्ना इल्ला अन यातीना बिफ़ाहिशतिन मुबय्यिना वाशिरूहुन्ना बिलमारूफ फ़इन करहतुमूहुन्ना फ़असा अन तकरहू शैअन वयजअलल्लाहु फ़ीहि खैरन कसीरा। सूरह निसा आयत 20। सूरह النساء आया रकम 20। जब वक्त ख़त्म हो गया और मैंने कहा था बाकी इंशाल्लाह आइंदा दर्स में बात शुरू करेंगे। दर्स की इस मज़मून पर बात ख़त्म हुई थी कि ये जो अरब में कौन सा रिवाज था जिसके ख़त्म करने के लिए जिसके ख़लक़ना की खातिर ये आयत नाज़िल हुई, क्योंकि अक्सर असबाब नुज़ूल पर كنا نتحدث عن هذه الآية عندما انتهى الوقت، وكنت قلت إننا سنبدأ الدرس من هنا، وكان الحديث قد انتهى عند الكلام عن العادة السائدة في العرب التي نزلت هذه الآية لاستئصالها، لأن معظم الذين يتكلمون عن أسباب النزول يقدمون روايات مختلفة، وكنت اقتبست رواية من كتاب موضوعه الأصلي أسباب النزول، إذ قد جمع المؤلف الأمور الممكنة المحتملة حول نزول هذه الآية، فحيثما عثر على رواية حول الموضوع سجلها عنده بمنتهى الجهد. وأريد أن أشرح لكم أنه نتيجة الخوض في بحث أسباب النزول تظهر أحيانا أمور سخيفة ومضحكة جدا، حيث لا علاقة لها بآيات القرآن الكريم، ثم إنها تحصر موضوع الآية بحادث معين، لكن مواضيع الآيات غير محصورة بحادث، بل تنطبق على كل حادث مشابه له يظهر إلى يوم القيامة. فحكم الآية يبقى عاما وشاملا دوما، بينما الحادث الذي يذكر سببا لنزولها يكون محدودا ومؤقتا. وصحيح أن علم أسباب نزول الآيات مفيد وحسن، إذ يتبين منه بعض جوانب الآية القرآنية، بحيث نتعلم أن مثل هذه الأحداث كانت تظهر في زمن نزول آية فلانية، ولكن إذا قرئ هذا الموضوع كثيرا وتم التركيز الكثير عليه، فأغلبية الذين يقرؤون الآيات ويتدبرونها بعد الاطلاع على سبب نزولها يبقى تفسيرهم محدودا في ذلك الحد، ولا تتوسع آفاقهم، إذ لا تسمح لهم عقولهم بإلقاء نظرة على جوانب أخرى. وقد دحض عدد من المفسرين القدامى العظام هذه الأفكار، وآمنوا بأن موضوع الآيات شامل ولا يخص حادثا معينا. بعد ذكر المقتبس من ذلك الكتاب، كنت أود أن أذكر لكم رواية مهمة من البخاري تتحدث عن موضوع أسباب النزول بأسلوب معقول متعلق بعادة سائدة في العرب، ولا نجد فيها أي سخافة، بل يبدو عقلانيا أنه ربما هذا الذي كان يحدث. صحيح أن ذلك الاستدلال خاطئ بحد ذاته، إلا أنه لا يثير الضحك، ويبدو أن هذا الذي كان يحدث. أقول ذلك لأن أحد العلماء في الجماعة ظن أنه تقدم لي مقتبسات خاطئة مغلوطة ولا أزود بروايات معتمدة موثوق بها،
فقد أثرت عبثا بحثا وناقشته طويلا، مع أن في البخاري رواية قوية وموثوقا بها جدا، مع أن الرواية التي أرسلها لي موجودة عندي سلفا نفسها والتي كنت سأبدأ بها الدرس اليوم. أخبركم أني كنت أقصد من أسلوبي أن أعرض عليكم الأخطار التي واجهها المفسرون نتيجة قبولهم لكل أنواع الروايات عن أسباب النزول، وسوف يتعرضون لها في المستقبل أيضا. ثم أقرأ عليكم حديثا موثوقا من البخاري لأفيدكم بأن أسباب النزول الواردة في مثل هذه الروايات جديرة بالقبول رواية ودراية. والآن أقرأ عليكم رواية البخاري بنصها. عن ابن عباس: يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعذلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن. قال: كانوا إذا مات الرجل كان أولياؤه أحق بامرأته إن شاء بعضهم تزوجها وإن شاءوا زوجوها وإن شاءوا لم يزوجوها فهم أحق بها من أهلها. فأزلت هذه الآية यहाँ गलती से शोशा नज़रत होना चाहिए नज़रत हाज़िल आयतो फ़ी ज़ालिक बुखारी किताब तफ़सीर बाब क़ौलिही ला यहिल्लु लकुम। صحيح البخاري كتاب تفسير القرآन। ये आयत या अय्युहल्लज़ीना आमनू जब नाजिल हुई तो इसका पस मंज़र ये है हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नज़दीक कि अरब लोगों में कोई मर जाता तो उसकी बीबी पर मैयत के वारिसों का इख्तियार हो रहता। चाहते तो खुद उससे निकाह पढ़ा लेते या चाहते तो और किसी से निकाह कर देते या चाहते तो उसको यूं ही रखते। गरज खावंद के वारिसों का उस औरत पर खुद उसके असल रिश्तेदारों की से ज़्यादा हक़ होता था। كأن حق ورثة الزوج في الأرملة كان أكثر من حق أهلها، وهذا الموضوع صحيح. وكنت قرأت بيتا من نظم حضرة السيدة نواب مبارك بيغم رضي الله عنها قصد الإشارة إلى ذلك، حيث ذكرت المرأة بمكانتها الحقيرة لدرجة أنها كانت توزع ضمن التركة. यानी बेवगी के आलम में भी उसके तमाम हकूक़ गोया उस मरने वाले खावंद के थे जो अपने पीछे विरसे में छोड़ गया है। और इस पहलू से अगर उससे निकाह करना है तो उसके فالحقيقة أن الأرملة كانت توزع ضمن تركة الزوج ويأخذها ورثة الزوج، وكان الوارث الأقرب أحق بها، أي لم يكن يحق لها العودة إلى بيت أهلها متحررة، فكأن حقوقها وهي الأرملة أيضا هي لزوجها. فإذا أرادوا تزويجها كانوا أحق بها، ثم إذا قرروا تزويجها من أحد آخر كانوا يستلمون منها مهرا ليتصرفوا فيه كما يريدون. كما كان من حقهم أن يتركوها كالمعلقة بحيث لا يتزوجون منها ولا يزوجونها غيرهم. कौन कौन से ऐसे वाक़यात पेश हुए जिनकी रोशनी में ये आयत नाज़िल हुई, उन वाक़यात की तफसीली बहस। فقد أوقفت الآية كل هذه التقاليد السيئة دفعة واحدة. وفي هذا الموضوع نجد بعض الأحاديث أيضا تذكر بعض الأحداث التي نزلت هذه الآية بعد وقوعها، ولا حاجة للتطرق إلى ذكر تلك الأحداث بالتفصيل، وإنما يكفي أن تذكروا مبدئيا أنه كانت هناك عادة في المشركين سواء كانوا من أهل مكة أو من خارجها أن المرأة تعد إرثا، ونتيجة لذلك
نزل هذا الحكم في القرآن الكريم، وليس المراد من نتيجة لذلك أنه لو لم تكن تلك العادة لما نزلت هذه الآية في القرآن الكريم. سوف أشرح الموضوع أكثر، لأن الآية كانت لابد أن تنزل حتى لو لم يظهر ذلك الحادث، لأن تعليم القرآن أزلي ولا يخص أي حادث يظهر مصادفة، وإن كان من المحتمل في الوقت نفسه أن تكون له علاقة به. तुम्हारे लिए जायज़ नहीं है कि तुम औरतों से के ज़बरदस्ती वारिस। الآن نخوض في البحث المفصل لهذه الآية، فما هو تفسيرها الممكن؟ وقبل ذلك أذكركم بالترجمة مرة أخرى. तुम्हारे लिए जायज़ है कि उन्हें तंग करो ताकि जो कुछ तुम उनको दे बैठे हो या जिसका तुम उनसे वादा कर चुके हो। दे बैठे से मुराद वो सारे तहाइफ या अज खुद। وليكن معلوما أن المراد من تذهبوا ببعض ما آتيتموهن أنه لا يجوز أن تستعيدوا منهن ما أعطيتموهن من الهدايا أو العقار الذي وهبتموه لهن من تلقاء أنفسكم تطوعا، فالآية تشمل كل أنواع الهدايا والهبات. वो भी ऐसा ही है जैसे तुम दे चुके हो। वो सारे अम्वाल जो तुम उनको दे चुके हो वो वापस लेने की खातिर उनको तंग न करो। इल्ला अन यातीन बिफाहिशत मुबय्यना, सवाए इसके कि वो खुली खुली آتيتموهن أي قد دفعتم إليهن، ومنه المهر أيضا، لأنه حين وعدتم بأن كذا من المبلغ ستدفعونه لها فكأنكم أعطيتموه، سواء سلمتموه أم لم تسلموه عمليا، فلا تضايقوهن لاستعادة كل الأموال التي دفعتموها إليهن، إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، أي الفاحشة التي تتبين بجلاء بحيث لا يبقى فيها أي شك، والمراد منها تلك الفحشاء التي ذكرها القرآن الكريم صراحة سلفا، وهي أن يشهد عليها 4 من الشهداء، وأن يكون القرار قد صدر من المحكمة الشرعية أو المحكمة القبلية التي شكلتموها أنتم، أي لن يمثل الشهود ال4 أمام الزوج، بل سوف يدلون بشهادتهم أمام هيئة العدل المعروفة في المجتمع. बोर्ड के सामने पेश होंगे और वो जब कह दें तो फिर हक है। उसकी वजह यह है कि यहाँ खामंद की बहस नहीं, वो एक गैर शादीशुदा औरत भी हो सकती है, उसके वली भी हो सकते हैं, कई किस्म के इम्कानात हैं। فإذا أصدرت هذه الهيئة القرار فهو حق، ذلك لأن القضية لا تتعلق بالمتزوجة فقط، بل يمكن أن تأتي عازبة أيضا بفاحشة مبينة، فيمكن أن يكون الخطاب فيها موجها إلى ولي المرأة أيضا، فهناك عدة احتمالات، فحيثما ذكرت الشهادة تظهر معها قضية الإنصاف أيضا. إذ أصدرت هذه المحكمة المحلية القرار ضد أي امرأة بارتكاب الفاحشة بعد الاستماع إلى شهادة 4 من الشهداء، ففي هذه الحالة يمكن استعادة المال بما فيه المهر أيضا، وبالتالي إذا كان الزوج لم يدفع المهر بعد فعليه أن يمسكه عنها. إذا كان هذا صحيحا فيستنبط منه الحرمان من الميراث أيضا، وينطبق عليه إعلان البراءة أيضا حتما على أقل تقدير، أي إذا كانت الزوجة ترتكب الفاحشة فمن حق الزوج أن يحرمها من الإرث، ويستنبط منه بحث البراءة ضمنيا، إلا أن علاقته الأساسية أيضا بحق الملكية. ولقد ربط القرآن الكريم موضوع الإرث بموضوع الملكية أو حق الملك، بحيث لا يفصل عنه في الحقيقة، وما زال هناك نقص في مجال إمعان النظر في بحث هذا الجانب،
ولذلك كثير من مسائل الإرث معقدة ومتشابكة عندنا. إذا درست أي جمعية في الجماعة هذا الموضوع مستقبلا بتدبير، فالمحور الأساسي الذي يجب البحث فيه هو ما هي الأدلة القاطعة التي يجب على الإنسان في ضوئها أن يعطي أحدا من ماله أو يحرمه من ذلك، فهو في حياته حر في أن يتصرف في أمواله وتنميتها أو إضاعتها. وفي ذلك إذا تمسكنا ببعض الأحاديث فلا يجوز إهمال الأخرى. فمثلا قد رفعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم قضية من ابن ضد أبيه أنه يتدخل في شؤونه ويضايقه في إنفاق أمواله، فحين طلب النبي صلى الله عليه وسلم أباه وسمع إلى كلامه رق له قلب النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه رسم مشهدا مؤلما جدا في قصيدته، إذ قال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله إن قصتي، ثم بينها في أبيات شعرية فقال: فيا عجبا لمن ربيت طفلا ألقمه بأطراف البنان، أعلمه الرماية كل يوم فلما اشتد ساعده رماني، وكم علمته نظم القوافي فلما قال قافية هجاني، أعلمه الفتوة كل وقت فلما طر شاربه جفاني. فحين سمع حضرته هذه الأبيات اغرقت عيناه، فأمسك الولد من جيبه وقال: أنت ومالك لأبيك. فإلى أين تصل حقوق الملكية؟ وفي قضية الأولاد يثبت أن في عقار الذرية أيضا حق الوالد، كما يجب أن نراعي هل يمكن أن نطبق مثل هذه القرارات للنبي صلى الله عليه وسلم في كل مكان وفي كل قضية، أو كان حضرته صلى الله عليه وسلم يصدر بعض القرارات بصفته مالكا. فحين نصل إلى هنا نجد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان حائزا على الحقوق في المجتمع أكثر من الأب، وهذه الحقوق تشبه ما نراه في المجتمع في حياتنا اليومية في المعاملات بين الأولاد والوالدين. فالأولاد الذين يحبون الوالدين يرون إثارة قضية التفريق بين الوالدين والأولاد إساءة، ويرون أن كل ما لهم هو للوالدين، ويقبلون كل قرار لهم ويسلمون لهم عمليا كل ممتلكاتهم. فهناك عائلات ممتدة تعيش في بيت واحد، حيث يعد الوالدان مالكين لدخل جميع أفراد الأسرة، فالوالدان أحيانا يأخذون من أحدهم وينفقون على الثاني، وأحيانا يجبرون أحد الأولاد على أن ينفق على أخيه الفلاني المسكين الفقير. فلا يجوز استنباط القوانين من مثل هذه التصرفات، وينبغي التأكد هل أصدر النبي صلى الله عليه وسلم أيضا مثل هذه القرارات أم لا، وإذا كان قد قرر فهناك كثير من الأحاديث التي يتبين بوضوح عند إمعان النظر فيها أنه كانت حالات خاصة وفي سياق معين. कि क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे हुक्म आम के तौर पर फरमाया है या मखसूस खानदानी हालात में بعض लोगों को ये कहा। ومن ثم يتردد الإنسان من استنباط القانون العام من تلك الحالات الخاصة، وسوف يتأكد أولا هل أصدر النبي صلى الله عليه وسلم حكما شاملا أو قال شيئا لبعض الناس نظرا لأوضاعهم المعينة فصار حكما لهم. فهناك أمور كثيرة من هذا القبيل يجب فحصها جيدا لئلا يبقى أي فطور أو نقص فيما يستنبط من القوانين المتعلقة بحقوق أساسية للإنسان. فالمالك هو الله سبحانه وتعالى، فالمال الذي يرزقه الله أحدا يكون مالكا له،
ولأي مدى يحق له التصرف فيه؟ فهل يحق للذرية أن ترفع القضية ضد تصرف والدهم أنه ينفق الأموال في غير محلها وبذلك يتسبب في الخسارة، أنه غامر باستثمار أموالهم في مشروع معين وسبب لهم الخسارة، ومن ثم يجب منعه بحكم قضائي؟ كلا، لا يمكن تصور هذا، فيجب التحقيق في هذه الشؤون. ما هي المالكية وما هي الحقوق التي ترتبط ببعض الأقارب نتيجة المالكية وما حدودها؟ وهل يجوز للإنسان أن يعطي في حياته أحد أولاده أكثر مما أعطاه غيره أم لا؟ وإذا كان يجوز فلأي حد؟ فمن المسلم به لدى الجميع أن الوالد أحيانا ينفق على دراسة أحد الأولاد أكثر بكثير من غيره، ثم يصبح فقيرا في زمن الورثة الآخرين، أو لا يستطيع أن يقدم لهم نفقات الدراسة مثلما أعطاها لأحد الأولاد في الماضي. كما لا يجوز لأحد الأولاد القول عند تقسيم الإرث: إن والدي قد أنفق في حياته على فلان من إخوتي ولم ينفق علي، لذا يجب أن يحسم من حصته ما قد أخذ، ويجب أن أعطى أكثر. ثم ينشأ التساؤل: هل يجوز للأولاد الصغار الذين مات والدهم في صغرهم حيث لم يستفيدوا من ماله كثيرا بينما استفاد الكبار كثيرا من أموال الوالد، هل ستوزع التركة عليهم على سواء؟ ثم ينشأ السؤال أنه إذا لم تكن له صلاحية بالتصرف في حقوق الأولاد، بل كان واجبا عليه أن ينفق عليهم على سواء إذ ما كان مالكا، فهل سوف تؤثر هذه الأمور في تقسيم الإرث بعد وفاته؟ فكل هذه الجوانب متشابكة وليست القضية بسيطة، لذا يجب أن تتدبروا القضية بصبر نابذين ما ترسخ في قلوبكم من المسائل سلفا، ثم املأوا أذهانكم بعلم القرآن وزينوها به، ثم ادرسوا كل هذه الأمور وسنوا قاعدة لا يرى فيها أي نقص أو تناقص، لكي يصبح هذا الفقه مرشدا مثاليا للعالم كله. ومن هذا المنطلق ألفت الانتباه إلى هذه المسائل مرارا. ये एक वाक़या है जो उस ज़माने में रिवाज था जिसको कुरान करीम ने ख़त्म फरमा दिया, मगर क्या सिर्फ यही इस आयत का मकसद है? الآن نعود إلى القضية من جديد، فعادة امتلاك ورثة المرحوم أرملته كانت سائدة في العرب وقضى عليها الإسلام، لكن هل كانت الآية تقصد ذلك فقط؟ ألا تحتوي الآية على أمور أخرى؟ لكن قبل التأكد من ذلك لا بد من معرفة المخاطب في الآية، فهل الأزواج فقط هم المخاطبون أو الأولياء فقط أم المجتمع كله؟ وأن موضوع الآية شامل بحيث تخاطب الآية كل من ينشأ له هذا الارتباط. في هذا الخصوص أعرض عليكم 5 آراء للإمام الرازي، أي في من هو المخاطب في الآية، فقد كتب الإمام الرازي خلاصة للبحث فيقول هنا 5 آراء. एक वो आदमी मुखातब है जिसे अपनी बीवी नापसंद हो और उसे छोड़ना चाहता है, वो उससे बदसलूकी करता और उसे तंग करता है कि वो अपना महर देकर जान छुड़ाती है। अगर ये एक मुफस्सिरीन की और सिखा मुफस्सिरीन की राय है तो इस आयत को अरब रिवाज के पस मंज़र से बांधना वैसे ही जायज़ नहीं रहता, क्योंकि वहाँ तो أولا الخطاب في الآية إلى الزوج الذي لا يحب زوجته ويريد التخلص منها، لذا يضايقها ويسيء عشرتها حتى تتخلص منه تاركة المهر. إذا كان هذا رأي المفسرين الثقات فلا يصح ربط الآية بخلفية العادة السائدة في العرب، لأن الحديث ليس عن الزوج، بل الآية تتكلم عن عادة تبطل.
وكانت العادة سائدة في المجتمع العربي، ويمكن أن يكون الخطاب للمجتمع، إلا أن عددا من المفسرين الموثوق بهم قد اتفقوا على أن الخطاب في الآية إلى من يريد تطليق الزوجة دون أن يؤدي حقوقها، فهو ينحت أعذارا شتى حتى يتخلص من أداء حقوقها التي يجب عليه أن يؤديها. यानी वो मुखातब हैं और इन मानों की रूह से जाहिलियत के रिवाज का जिक्र किया है हज़रत इमाम राज़ी ने। ये जो दूसरा माना है ये यहाँ फिर सोसाइटी और والمعنى الثاني أن الخطاب إلى ورثة المتوفى، وانطلاقا من هذا المعنى ذكر الإمام الرازي عادات العصر الجاهلي، ثم هناك خطاب إلى الذين يعدون أنفسهم في المجتمع ورثة، والمعنى أنكم لستم ورثة حقيقيين عند الله. ثالثا، الخطاب فيها لأولياء المرأة ونهوا عن إيذاء النساء، لكن المراد من الأولياء ليس الأولياء في الحقيقة، وهنا ينشأ السؤال: ألم يسبق ذكر هذا الثالث أي الخطاب إلى الأولياء؟ لكن هناك فرق بين هذا وذاك، إذ أن الخطاب هنا إلى أولياء المرأة ونهوا عن إيذائها، وليس المراد هم الأولياء الحقيقيون، ويبدو أن هذا هو المراد، وإلا فالحديث عن ذلك قد مر سابقا. ولا يحدث شق جديد، وأعتقد أن الشق الجديد الذي ينبغي أن ينشأ هو هذا، إذ إن بعض الناس يقررون تطليق زوجاتهم، إلا أنهم يؤخرون ويؤجلون تنفيذ الطلاق حتى لا تستطيع الزواج بعد الطلاق، فهم أولياؤها بهذا المعنى، فأرى أنهم بذلك يحافظون على حق ولايتهم وينحتون أعذارا شتى حتى لا تبقى صالحة للزواج من شخص آخر، بحيث يطلقون بعد اتخاذ القرار ب8 سنوات أو ب10، حتى ييأس منها من يرغب فيها حاليا، فهكذا ينتقمون منها. وهذا يحدث في العصر الراهن أيضا بين حين وآخر، واضطر نظام الجماعة لطرد أمثال هؤلاء من الجماعة بسبب ذلك، إذ ظلوا عبثا يؤخرون آخر موعد للتوقيع على وثيقة الطلاق، حيث استأنفوا القضية مرارا في دار القضاء لكي لا تستطيع الزواج بعد الطلاق، فهؤلاء يؤخرون الطلاق لسنين طويلة، وتصبح حياتها عذابا فيها، لأنها ما لم يطلقها زوجها رسميا ونهائيا لا تستطيع الزواج، وهو يبقى وليها بموجب القانون. فهذا معنى الخطاب إلى الأولياء، والمعنى أنهم أولياء ولكن يريدون الإيذاء قصد الانتقام، ويجتنبون القول السديد. ज़माना जाहिलियत में औरतों को तलाक देते और दूसरी शादी करने से रोक देते। यहाँ भी दरअसल वही रस्म पेश नज़र है, मगर जो फ़र्क है वो ये बयान किया जा रहा है कि وهناك رأي آخر، وهو أن الخطاب فيها للأزواج، ففي العصر الجاهلي كان الرجل يطلق زوجته ويمنعها من الزواج من شخص آخر، وهذه العادة في الحقيقة موجودة في العصر الراهن أيضا، ولعل خلفيتها من العصر الجاهلي، فالعصر الجاهلي قد عاد، لأننا نلاحظ في القضايا العائلية الأخرى الكثير أن اللئيم يتخذ الزواج وسيلة للانتقام وحرمان الزوجة من الحقوق إذ يمسكها. और आखिरी बात जो सबसे अफजल और अमूमी है वो यही है कि ये आयत فعند الإمام الرازي كانت هناك عادة قديمة قد تم القضاء عليها، والأمر الأخير الذي هو الأفضل والشامل هو أن الآية تفيد العموم، أي أنها تتعلق بأي حادث يظهر في المستقبل، وليست خاصة بواقعة محددة، بل تراعي عموم الحالات،
بمعنى أن الزوج إذا كان على خلاف مع الزوجة وحصل فتور بعلاقته بها وأراد أن يتركها لأنه قد نشأت له علاقة بامرأة أخرى ويريد أن يطلق زوجته وقد حدد مهرا كثيرا أو مهما كان مقداره ويريد أن يتخلص منه وقد قدم لها الهدايا وكتب لها شيئا من العقار باسمها، ففي هذه الحالة سيلجأ إلى الحيلة. فهذه الآية تشمل كل هذه الإمكانيات وكذلك العادات الأخرى. وكما أخبرتكم قد أخبرت فعلا عن عائلة أحمدية حيث يؤخر الوالد تزويج البنات وهن يصبحن عانسات لكي لا ينتقل العقار إلى عائلة أخرى. فلاحظوا كيف يصدق موضوع الإرث في العصر الحاضر أيضا. وليس من الضروري أن نبحث عن أمثلة من الماضي، فهم يؤخرون الزواج لكي يأخذ الإخوة ذلك العقار، لأن الأخت إذا تزوجت في عائلة أخرى سوف تأخذ العقار معها وبذلك تنتقل الأرض إلى عائلة أخرى. فالآية تفيد العموم. لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. इसका ताल्लुक है फाहिशा मुबय्यना का। ये भी एक ऐसी हकीकत है कि आम तौर पर लोग إن اتهام المرأة بفاحشة مبينة ليستردوا ما قد قدموا لها فهذه أيضا حقيقة، إذ إن اللئام حين لا يجدون أي ذنب آخر يتهمونها بالفاحشة ويقولون في القضايا بعد ذلك إنهم قد علموا في ليلة الزفاف أنها تمارس الفاحشة، لأنهم إذا كانوا قد علموا فلماذا لم يرفعوا القضية ولم لم تمثلوا أمام المحكمة. أما اتهام المسكينة بعد أن أنجبت الأولاد وبلغت سنا متأخرا من العمر بأنها كانت تمارس الفاحشة من أول يوم لمن أشنع الوقاحة. فالمرأة تتهم بارتكاب الفاحشة في العصر الحاضر أيضا، مع أن القرآن الكريم قد حذرنا من ذلك. كما أن من الملاحظ أن المرأة أيضا تتقدم بطلب الخلع بحجة أن زوجها يتورط في أعمال كذا وكذا، فأنا أنهاهن وفي بعض الحالات اضطر لطردهن من الجماعة أيضا، وأقول لهن إن القرآن الكريم لم يسمح لكن بنشر الفاحشة، فإذا كنت ترين ذلك فكان يجب عليك اللعان، حيث كان يجب أن تشهدي ضد زوجك ويشهد زوجك ضدك، فاللعان في كلتا الحالتين كان ممكنا، أو كان يمكن أن تتقدمي بطلب الانفصال. أما اليوم حيث كبر الأولاد وأنت أيضا قضيت 20 أو 25 سنة مع زوجك، فإن اتهامك إياه بأنه سيء السيرة وله تصرفات كذا وكذا فلا يسمح لك الإسلام بذلك بتاتا، فلن تقبل أي شهادة من هذا القبيل، بل سوف تعد شهادة كاذبة. فإذا نفذت أحكام القرآن الكريم بحسب القانون فينبغي أن يجلد هؤلاء 80 جلدة. وقد صرح الله تعالى لاحقا حول هذا الجزء من الآية: وعاشروهن بالمعروف. فلماذا تتكلمون عن الفاحشة؟ لماذا تفسدون من أجل دراهم معدودة علاقات طيبة دامت طوال الحياة؟ فلا يتوقع منكم أن تستردوا المال الذي أعطيتم النساء أو تبحثوا عن عذر لإخلاف الوعد. फ़इन करेतुमूहुन्ना, बस अगर तुम्हें वो पसंद नहीं रही तो फिर आसान तकरहु शैम हो सकता है बसा औकात ऐसा। فلكونكم أفرادا من أمة النبي صلى الله عليه وسلم يتوقع منكم وتؤمرون أن عاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. فبما أن الحديث يدور حول المال وتناقش قضية المال، فكلمة خير هنا ذات معنيين. المراد
خيرا كثيرا، البركات أيضا، والمنافع المالية أيضا، بمعنى أنه إذا كنتم تطمعون في المال حصرا فاعلموا أنكم إذا عاشرتموهن بالمعروف حتى بعد أن تكرهوهن فمن الممكن أن يرزقكم الله المال الكثير عن طريقهن، أو يمكن أن يحسن أوضاعكم الاقتصادية بفضلهن ويرزقكم السعة في الرزق. فهذه هي المعاني عموما، لكن ربطها بأحداث معينة يمكن أن يفيد العلم، إلا أنه لا يجعلها مقتصرة عليها. Unless they have been guilty, that is of disobedience or shameless conduct, ये कहकर आगे लिखता है this passage carefully guards. إن الهراء الذي قاله المستشرق ويري حول هذه الآية هي إلا أن يرتكبن النشوز أو الفاحشة، وقوله هذا يعطي الرجل الحق بضرب زوجته على أي خطأ يجده فيها بحسب زعمه. لاحظوا كيف يقدم معنى معاكسا تماما، إذ إن الله سبحانه وتعالى يقول لا تبحثوا قط عن الأعذار لمضايقة النساء، فما أعظم هذه الآية لحماية حقوق النساء والأبرياء التي تسند ظهورهن وتحذرهم من أي تصرف معاد تجاههن، بينما يرى ويري أن الله قد أذن لكل زوج سماحا مطلقا بأن ينحت أعذارا لممارسة الاعتداء على زوجته ويلصق بها اتهام الفاحشة، فإذا كانت العين عين سخط فهي تقرأ هذا المعنى الذي ذكره ويري. انظروا ما أعظم الصورة التي رسمها سيدنا المسيح الموعود عليه السلام للمجتمع الإسلامي في ضوء هذه الآية، وهذا ما أريد في الآية في الحقيقة، إذ تبين ما يريد الله سبحانه وتعالى من المسلمين بخصوص العلاقات الزوجية والحياة العائلية. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: لقد أخطأ الناس كثيرا في معاملة الزوجات والأولاد وانحرفوا عن الجادة المستقيمة. لقد ورد في القرآن الكريم وعاشروهن بالمعروف، ولكن الناس في الزمن الحالي يعملون على عكس ذلك، والناس بهذا الشأن قسمان: قسم تركوا النساء خليعات الرسن تماما لدرجة لا يؤثر فيهن الدين أينما تأثير. بما أن الحديث يجري حول الفحشاء، فالأمر الذي بينه سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في ضوء هذه الآية لطيف جدا، فبعض النساء يتخذن سلوكا سيئا إذ يقمن بتصرفات تعد في نظر البعض فاحشة، فهو ذنب الرجال الذي يمنحوهن حرية مطلقة، فإما يميلون إلى الإفراط أو التفريط، بحيث يتركون الزوجات يتصرفن كما يردن بحسب مبتغاهن، بحيث يخرجن إلى حيث يشأن ويعدن إلى البيوت ليلا متأخرات، فلا يبالون ولا ينظرون ولا يسمعون ماذا يقول الناس. فحين يعطون لهن الحرية لهذه الدرجة فهم الذين يواجهون النتائج أيضا، فقد قال عليه السلام: إن بعضهن يفعلن ما يحلو لهن فلا يؤثر فيهن الدين أي تأثير، فهن يقمن بتصرفات مخالفة للإسلام علنا فلا أحد يعترض عليهن، فهذا الصنف الأول. ومقابله صنف ثاني قد مورس عليهن شدة وقسوة لدرجة يصعب تمييزهن عن الحيوانات، أما الإسلام فهو الطريق الوسط، فإذا انحرفتم عن الطريق الوسط يمينا أو يسارا فقد تجاوزتم الحق في كلا الحالين. فقد قال: إذا منحتم الزوجات حرية مطلقة بحيث يندفعن إلى المجتمعات الأجنبية تاركات سبل الإسلام وأنتم تشاهدوهن ولا تمنعوهن فسوف تسألون عن ذلك، وكذلك إذا قيدتموهن.
قد استخدم حضرته عليه السلام كلمة خليعي الرسن، فهو تعبير جميل جدا، ومعناه إطالة الحبل في عنق الحيوان أو رجله، حيث يتسع له المجال ويستطيع الوصول إلى بعيد. فبعض الناس يربطون الكلاب بالحبل، لكن حبلها يكون طويلا لدرجة لا يسلم منها الآخرون، مع أنه قد ابتكرت الآن أزرار يمكن بها قصره، لكن مثل هذا الحبل لا يوجد في المجتمع الإسلامي بحيث يمكن التحكم فيه. فالنساء اللاتي يتعودن الحرية فإن أزواجهن يصبحن عبيدا لهن، إذ لا يستطيعون أن يقولوا لهن أف، ولا تبقى لهم سيطرة على أولادهم أيضا، فأولادهم أيضا يصطبغون بصبغة الأم، وينظر إليهم الأب ولا يقدر على فعل شيء. وأحيانا يحدث عكس ذلك، حيث يكون الأب متحررا ويمنح الأولاد حرية مطلقة، لكن الأم تكون صالحة، لكنها في هذه الحالة لا تكون مسؤولة عن الفساد. तो औलाद अक्सर उसके साथ चलती है, क्योंकि ढीली रस्सी वाला मामला ज़्यादा आसान है ज़िंदगी पर। ये उतराई का सफ़र है, और जो माँ या बाप में से निस्बतन संजीदा मिजाज रखता है और فبما أن الحرية تماثل السير على طريق منحدر، فأي من الوالدين يمنح الحرية يكون الأولاد معه لأنه أسهل. أما الذي يكون من الوالدين جادا نسبيا ويحب أن يجتهد أولاده ويتخلق بأخلاق سامية، فمثله كمثل اقتحام العقبة، أي الطريق إلى الصعود. فإذا كان هناك خيار بين الطريق منحدر وصاعد، فسوف تختار أغلبية الناس الانحدار. فهناك أناس يعدون خليعي الرسن، ولكن زوجاتهم متخلقات ولا يردن التحرر، ولكنهن يعجزن عن فعل شيء إزاءهم. والأمر الثاني الذي تكلم عنه المسيح الموعود عليه السلام هو أن الرجال يمارسون القسوة على النساء ويفرضون عليهن قيودا مشددة لدرجة لا يبقى فرق بينهن وبين الحيوانات، بحيث يعاملوهن أسوأ من العبيد والإماء، فهم يضربوهن بشدة لدرجة لا يدرون أن الذي يضربونه هو كائن حي أم جماد. باختصار، يسيئون معاملتهن جدا، لدرجة هناك مثل شائع في البنجاب أن المرأة تشبه الحذاء، أي كما يمكن تبديل الحذاء بسهولة كذلك يمكن تبديل المرأة أيضا. فالذين يعتادون تغيير الأحذية هم يجدون أحيانا حذاء ضيقا يحرج أقدامهم لدرجة لا يستطيعون السير خطوتين. يقول حضرته عليه السلام: فموضوع تغيير الزوجات أمر خطير جدا وينافي تعاليم الإسلام. كان الرسول صلى الله عليه وسلم أسوة كاملة في كل مناحي الحياة، فانظروا إلى حياته كيف عاشر النساء بلطف. فالذي يتصدى للنساء جبان في رأيه وعنين. إن خلفية بعض كتابات المسيح الموعود عليه السلام أنه قد رفعت إلى حضرته شكوى عن بعض النساء أنهن سليطات اللسان ويتجاسرن على الأزواج، فقال حضرته عليه السلام في حقهن بعض الكلمات. وإذا نشرت تلك المقتبسات في جريدة الفضل دون ذكر السياق، بحيث وردت كلمات قاسية جدا، فيبدو أنه موقف دائم لحضرته، مع أن لتلك المقتبسات خلفية معينة وسياقا خاص. فرأيه الدائم هو ما بينه انطلاقا من الآية القرآنية، وهي أن القسوة مسموحة، ولا يجوز للمرأة أن تتجاسر أمام الزوج وتسيء إليه بحيث تأكل من عنده ولا تراعي إذنه وتصرف في أمواله ضد مشيئته. فهذه الأمور شرح لكونها خليعة الرسن.
فلا يتبين من تلك المقتبسات وحدها أنها شرح لكلمة خليع الرسن. وحين يقرأ الإنسان تلك الكلمات القاسية جدا يظن أن موقف حضرته الدائم كان تقييد المرأة في كل حال دوما وجعلها أمة. فلا يجوز نشر مثل هذه المقتبسات ما لم تنشر مقابلها الأخرى. فحين قرأت أنا مرة أو مرتين في مثل هذه المقتبسات في مجلة الفضل تألمت كثيرا، وقلت لهم: ألا تعرفون في أي زمن نمر حيث تصدر إساءات كثيرة إلى الإسلام وينشر كلام معاد متنوع ضده، وأنتم تنشرون مثل هذه المقتبسات مغمضي العيون، رغم علمكم بأن موقف سيدنا المسيح الموعود عليه السلام ليس محصورا فيها. فما لم تنشروا مقابلها الأقوال الأخرى المعاكسة فلن يتبين موقف حضرته. فقد اخترت من هذا الانطلاق بعض المقتبسات من كلام المسيح الموعود عليه السلام لكي يتضح عليكم الموقف الحقيقي لحضرته. فقد قال عليه السلام في موضع آخر: إن الذي يتصدى للنساء جبان وعنين في رأيي. فالواضح أن العنين لا يتصدى للنساء، فلماذا قال إذن إنه جبان وعنين؟ إنما المقصود أنه دعوا النساء يتخاصمن، أما أنتم الرجال فلا يليق بكم النزاع والشجار مع النسوة. فإنما استخدام كلمة العنين أنه إذا كنتم تملكون الرجولة فاخرجوا وواجهوا الرجال، أما التصدي للنساء الضعيفات المسكينات فليس من الشجاعة والرجولة في شيء، وإنما يدل على عدم الرجولة. فأنتم جبناء إذ لا تبرزون للرجال وتناهضون زوجاتكم المسكينات في البيوت، فذلك لا يجوز. فمثله كمثل شائع عندنا، ما معناه أن فلانا يلعب المصارعة في حشد النساء ويستحيي من الرجال. أي هناك أناس حين يأتون البيت يتكلمون عن مشاريع عظيمة ومواقف باسلة ويفتلون الشوارب ويفرضون السيطرة على النساء، ولا يخرج صوتهم أمام الرجال، فهم عنيون بمعنى أنهم شجعان كالأسود في البيت، وحين يخرجون إلى الرجال تشحب وجوههم خوفا. فمن أي نوع هذه الرجولة؟ اقرأوا الحياة الطيبة للنبي صلى الله عليه وسلم يتبين أنه صلى الله عليه وسلم رغم هيبته كان يتخلق بأخلاق نبيلة، لدرجة إذا أوقفته امرأة ضعيفة ظل واقفا حتى تسمح له بالانصراف. أي لا يخص سلوكه هذا الأزواج فقط، بل إن حسن معاملة النبي صلى الله عليه وسلم اتجاه النساء عموما لا نجد له نظيرا في العالم كله. فقد سابق حضرته صلى الله عليه وسلم أحيانا عائشة رضي الله عنها، فمرة سبقها وفي المرة الثانية سبقته، هذا ما ورد في الروايات. لكن الروعة التي قدم بها سيدنا المسيح الموعود عليه السلام هذه الرواية فقد تفرد بها وحده، إذ لم يبين ذلك أحد غيره. فقد قال حضرته عليه السلام: مرة سبقها النبي صلى الله عليه وسلم، وفي المرة الثانية تمهل قصدا لكي تسبقه السيدة عائشة رضي الله عنها. هذا هو الواقع، ولا يمكن لأحد إدراك هذا الموضوع إلا من كان طبعه مطلعا على لطف فطرة النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا ما يحدث في الحياة العادية عندما يسابق الإنسان الأولاد، فهو يسبقهم مرة ويجعلهم عن عمد يسبقونه، إذ يتعثر متعمدا ليسبقوه ويتشجع ويفرح. فالأولاد عندما يسبقون الكبار يفرحون كثيرا. فقد رأى المسيح الموعود عليه السلام هذا الحادث من هذا المنظور، فقد قال: كذلك من الثابت أنه ذات مرة جاء بعض الأحباش وقدموا ألعابا، فمكن حضرته صلى الله عليه وسلم عائشة من التفرج على تلك الألعاب، فحضرته عليه السلام يذكر جوانب الرفق واللطف من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وحسن العشرة، وهو في الوقت نفسه يجري المقارنة أيضا، حيث قال إنه حين جاء عمر رضي الله عنه انصرف الأحباش. فهذا عائد إلى المزاج والطبع،
إذ كان عمر رضي الله عنه حاد الطبع نوعا ما، بينما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتصف بالرفق والعطف الكثير تجاه النساء، فقد تشجعوا وقدموا اللعبة أمامه صلى الله عليه وسلم ولم يقل لهم شيئا، ولكن حين جاء عمر رضي الله عنه هربوا. अच्छा, ये ब्रैकेट में है आशिरूहुन्ना बिलमारूफ, ये उन्वान है गोया के। आगे फरमाते हैं, दर हकीकत निकाह मर्द और औरत का बाहम एक मुआहदा है, बस कोशिश करो कि अपने मुआहदा में दगाबाज न ठहरो। अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाता है, वह आशिरूहुन्ना बिलमारूफ, यानी अपनी बीवियों के साथ नेक सलूक। ثم يقول حضرته عليه السلام: الحقيقة أن النكاح عقد ثنائي بين الرجل والمرأة، فاسعوا لئلا تكونوا مخادعين في عقدكم. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: وعاشروهن بالمعروف. فقد استنتج حضرته من الموضوع الثنائي في صيغة عاشروا أن القران عقد، وقد ورد في الحديث: خيركم خيركم لأهله، أي خيركم أفضلكم معاملة مع زوجته. فأحسنوا إلى زوجاتكم روحانيا وماديا، فادعوا لهن على الدوام، واجتنبوا الطلاق، لأن الذي يتسرع في التطليق هو سيء ومكروه جدا في نظر الله سبحانه وتعالى. فالذي وصله الله سبحانه وتعالى: لا تسرعوا إلى كسره كالإناء النجس. खुदा ताला से तुमसे ये चाहता है, तुम ये क्या बातें कर रहे हो, तुम्हें ज़ेब नहीं देती। فلما كان في باله هذا الموضوع، أي أن الله يريد منكم هذا المعيار، بينما ترتكبون أكبر الذنوب من أجل أتفه الأمور، وتلصقون تهما باطلة بالنساء، وتبحثون عن أعذار وحيل لكي تستعيدوا ما قد أعطيتموهن، أو لا تدفعوا لهن ما قد وعدتموهن، فالله سبحانه وتعالى لا يتوقع ذلك منكم. وهذا هو الموضوع الذي بينه المسيح الموعود عليه السلام انطلاقا من هذه الآية. ثم يقول حضرته عليه السلام: وهذه المضامين قد وردت في الصفحة 15 من ضمنية التحفة الغولرولية الحاشية، وفي الأربعين رقم 3 الصفحة 38. एक पहाड़ सोने का भी दे दे तो तलाक की हालत में वापस न ले। لقد أمر القرآن الكريم الرجل أنه لو كان قد أعطى زوجته جبلا من المال لطفا وإحسانا فلا يسترده عند الطلاق. ومن هنا يتبين كم تحظى المرأة بإكرام في الإسلام. तो यहाँ गलती से वो इख्तिबासात इकट्ठे करने वाले ने पहली आयत के हक में दे दिया है, इसका आइंदा आने वाली आयत से ताल्लुक़ है। लेकिन एक हवाला इसका भी है, चूँकि मसीह सल्लल्लाहु ने बसा औक़ात 2-3 आयतों के मज़मून को इकट्ठा पेश नज़र रखकर तफसीर। وهذا الموضوع يتعلق بالآية التالية: وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا، لكن الذي جمع المقتبسات وضعه هنا خطأ. باختصار يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: وعاشروهن بالمعروف، أي يجب أن تعاملوا زوجاتكم معاملة حسنة، ليعلم كل عاقل أنكم تعاملوهن باللطف والإحسان. ينبوع المعرفة صفحة 275. ففي هذه الآية بين المسيح الموعود عليه السلام معنى آخر للمعروف، فالمعروف ما هو رائج ومسلم به في المجتمع، وهذا الجانب للتفسير جيد ولطيف جدا، ولم يتطرق إليه أي مفسر من قبل. فقد قال حضرته عليه السلام: ينبغي أن يكون حسن معاملتكم قد اشتهر لدرجة يشهد عليه المجتمع أنكم تحسنون العشرة. فمن معاني المعروف أن يكون حسن عشرتكم معروفا ومسلما به في المجتمع. लेकिन माशरे में हर किस्म के लोग हैं,
لكن المجتمع يضم أناسا من شتى الأنواع، لذا أضاف حضرته شرطا لطيفا آخر إلى المعروف، فقد قال: عاملوا زوجاتكم معاملة حسنة ليعلم كل عاقل. فهذا الموضوع لطيف وحذر جدا، فحيث أنه لا يسمح لكل فلان وعلان أن يقتحم البيوت ليطلع على هذا السلوك، فكيف يصير معروفا إذن؟ فقال: إن العقلاء يدركون أوضاع الحياة العائلية داخل البيت من أساليب العيش، فإضافة كلمة عاقل منح الموضوع جمالا غير عادي وسبب باب الاحتمالات، إذ كان يمكن أن يقول أحد: إني سأطلع من ثقب الباب كيف يعامل المرء الفلاني زوجته، فقال: هذا لا يجوز، بل الاطلاع على ذلك يقتضي اللب، فأولو الألباب لا ينظرون إلى الله بعيونهم المادية، لكن الله يتراءى لهم في كل مكان ليلا ونهارا وقياما وقعودا. فهل رأوه بعيونهم المادية؟ كلا. فاختيار سيدنا المسيح الموعود عليه السلام الكلمات مبني على ما ورد في القرآن الكريم، فالذي يقرأه بنظرة عميقة يفوز بمثل هذه الكلمات، أما الإنسان العادي فيستحيل أن يتسم كلامه بهذا اللطف، وأن تكون في كلامه كلمات لطيفة وردت في القرآن الكريم. ثم يقول حضرته: ينبغي أن تتحملوا من النساء كل نوع من الإعوجاج والإساءة ما عدا الفحشاء. فانظروا كيف زاد الموضوع لطافة، فافحصوا جميع التفاسير فلن تجدوا أي مفسر قد بلغ هذه الدرجة. يقول هنا استثناء واحد فقط، وهو فاحشة مبينة، بمعنى أنه لا شك أنه ستصدر منهن تصرفات لا تعجبكم، لكنه لا يجوز لكم أن تحتجوا بنقاط ضعفهن واعوجاجهن لتحرموهن من الحقوق المعينة، إذ قد استثنى الله أمرا واحدا وهو فاحشة مبينة، وما دون ذلك فلا. और ये दर हकीकत हम पर इत्माम नेमत है, इसका शुक्रिया उसका शुक्रिया है। शुक्रिया लफ्ज़ मेहरान था, ये शुक्रिया खुदा के ताल्लुक में क्या है? يقول حضرته عليه السلام: ينبغي أن تتحملوا من النساء كل نوع من سوء الخلق والإساءة ما عدا الفحشاء. أرى أنه لمما يتنافى مع المروءة كليا أن نتشاجر مع النساء ونحن رجال. لقد جعلنا الله تعالى رجالا، الأمر الذي هو في الحقيقة إتمام النعمة علينا، والشكر عليها أن نعامل النساء بلطف ونرفق بهن. أما أنا فذات مرة رفعت صوتي على زوجتي، وكنت أحس أن هذا الصوت العالي مشوب بمرارة قلبية، مع أنه لم يكن في كلامي أي كلمة قاسية جارحة. فظللت بعد ذلك أستغفر الله لمدة طويلة، وصليت النوافل بغاية الخشوع والخضوع، وأخرجت صدقة، ظنا مني بأن هذه القسوة في الكلام مع الزوجة نتيجة لمعصية خفية صدرت مني. يقول: إنني أعلم أنني لم أتفوه بكلام عابر تصنعا غير صادر من قلب ملتاع، إذ كان حذرا في أن لا تخرج من فمه عليه السلام كلمة قاسية في الحقيقة. فظللت بعد ذلك أستغفر الله لمدة طويلة، وصليت النوافل بغاية الخشوع والخضوع، وأخرجت صدقة، ظنا مني بأن هذه القسوة في الكلام مع الزوجة نتيجة لمعصية خفية صدرت مني.
और कुरान करीम के इन मतालिब पर निगाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के हवाले के बगैर हो ही नहीं सकती। هذا هو العمل بعاشروهن بالمعروف ما أظهره من تعليم، ولا يمكن الاطلاع على هذا التعليم وهذه المعارف للقرآن الكريم دون الاطلاع على سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. فالمحب المخلص للنبي صلى الله عليه وسلم هو رئيس أولي الألباب في العصر الراهن، فهو يقرأ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم من التاريخ الممتد على 13 قرنا ويدركها، ثم يبحث عن طريق له وهو هذا. ومقابل ذلك إذا احتج أحد بأن النساء ارتكبن كذا وكذا فلا بد من ضربهن وحرمانهن من الحقوق، فهذا لا يليق بأحمدي، لأنه لا يمكن أن يبقى أحمديا يحب المسيح الموعود عليه السلام ما لم يتخذ سبيل النبي صلى الله عليه وسلم تقليدا للمسيح الموعود عليه السلام. فموضوع دفع الصدقة والظن بأن صدور هذه القسوة يكون نتيجة معصية خفية غاية في الأهمية، فهي طريق دقيق جدا للتقوى ولا تخطر ببال إنسان عادي. ثم يقول حضرته عليه السلام في رسالة إلى حضرة سيد خصيلة علي شاه رضي الله عنه: إنه لمما يحرجني أني سمعت من بعض أصدقائك الذين هم على علاقة حب وإخلاص معك ويحسنون الظن بك بأنك تمارس بعض الشدة والقسوة في أمور العشرة مع الزوجات والأهل. لقد كتب ذلك إلى أحد مريديه الذي كان صالحا جدا ومتخلقا بأخلاق سامية، بحيث أراد أن ينبهه إلى إحدى نقاط ضعفه وينصحه، فاستخدم الكلمات بحذر وحيطة حتى لا يبحث المخاطب عمن رفع عنه الشكوى، ولا يظن أن بعض الحاقدين أو سيئي الطبع تكلموا ضده عند المسيح الموعود عليه السلام، فقد دافع عنهم أولا. فهذا الأسلوب للبيان أيضا مظهر عظيم لحسن الخلق، حيث استخدم الكلمات: إني سمعت من بعض أصدقائك الذين هم على علاقة حب وإخلاص معك، أي إذا تكلم الصديق المخلص عن صديقه في الغيب عن ضعفه عند أحد يمكن أن يزول بنصحه ذلك الضعف فلا يعد غيبة. يجب أن ترسخ في الأذهان ما هي الاحتمالات التي كانت في بال حضرته وهو يبحث عن طريق حذر جميل. आपसे ताल्लुक इखलास और मोहब्बत और हुस्न ज़न रखते हैं, इसलिए हुस्न ज़न के रखने वाले के मतलब ये भी शुबा नहीं हो सकता कि शायद उसने जल्दी में नतीजा निकाला हो और गलत। فقد كتب إليه أن بعض أصدقائك الذين هم على علاقة إخلاص وحب ويحسنون الظن بك فلا يظن فيهم أنهم استعجلوا في اتخاذ الرأي، ذلك لأن الذي يحسن الظن يسعى جاهدا أن لا يتوصل إلى نتيجة خاطئة، ومع ذلك إذا كان مضطرا لاتخاذ رأي معين فينبغي أن لا يشتكى. فقد كتب حضرته: سمعت من بعض أصدقائك الذين هم على علاقة حب وإخلاص معك ويحسنون الظن بك بأنك تمارس بعض الشدة والقسوة في أمور العشرة مع الزوجات والأهل، أي لا تراعي الاعتدال في الغيظ والغضب أحيانا. فالملاحظ أن حضرته يستخدم الكلمات بمنتهى الحذر حتى لا ينكسر فؤاده. إنك لا تراعي الاعتدال في الغيظ والغضب أحيانا. وقد استغربت لهذه الشكوى أيما استغراب، لأن أصحابها معترفون أولا بكافة صفاتك الحميدة ويحبونك من الأعماق، وثانيا إن القسام الأزلي سبحانه وتعالى قد أعطى الرجال سلطة نوعا ما على النساء، فيريدون أن يمارسوا سلطتهم في أبسط الأمور بغية التأديب أو بمقتضى غيرتهم. इसलिए ज़रा ज़रा सी बातों में तादीब की नीयत से ताकि उनको ज़रा सलीका सिखाएं, अदब सिखाएं,
या गैरत के तकाज़े أي نلاحظ في الطبع الإنساني عادة أنه بما أن الله القسام الأزلي قد منح الرجل نوعا من السلطة، ويشير حضرته إلى القوام، فإن غيرتهم تثور على أبسط الأمور لكي يؤدبوهن، فبعض الناس يمارسون القسوة لأن في بالهم دوما أنها ضحكت أمام فلان ولم تتخذ الحذر في الحجاب وقامت بتصرف غير لائق في مناسبة كذا، وكأن رجولته دائما في خطر، فهم ينحتون أعذارا لفرض سيطرتهم. औरत के साथ मुआशरे के बारे में नहायत हिल्म और बर्दाश्त की ताकीद की है। इसलिए मैंने ज़रूरी समझा कि आप जैसे रशीद और सईद को इस ताकीद से किसी कदर इत्तला करूं। अल्लाह जल्ला शानहू फरमाता है, ولكن ما دام الله قد أوصى ورسوله صلى الله عليه وسلم أيضا بحسن المعاشرة والحلم والجلد الكثير مع الزوجة، لذا رأيت من الضروري أن أطلع شخصا رشيدا وسعيدا مثلك على ذلك التأكيد. يقول الله سبحانه وتعالى: وعاشروهن بالمعروف، أي ينبغي أن تحسنوا إلى زوجاتكم وتعاشروهن معاشرة لا تشوبها شائبة تنافي الأخلاق المعروفة ولا تكون فيها حالة من التوحش. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله، والمراد من أهله هنا زوجته. और हम ले आले ही पढ़ते हैं, मशहूर साहब ने भी अक्सर जगह ले आले ही पर लिखा है। यहाँ बे आले ही माने के बयान की खातिर अमदन इस्तेमाल फरमाया गया है या कातिब ने गलती की है, चेक करवाएं। हो सकता है मशहूर हदीस है ले आले ही पढ़ते आए हैं, मशहूर साहब की दूसरी इबारतों में भी यही मिलता है, तो कातिब की गलती हो सकती है, इसको भी दुरुस्त कर लेना चाहिए। तुम में से बेहतर वो इंसान है जो बीवी से नेकी से पेश आए। आहले ही से मुराद यहाँ बीवी ली गई है, और फरमाते हैं और उसने माशरत के लिए इस कदर ताकीद है कि मैं इस खत में लिख नहीं सकता कि कितनी ताकीद है। अजीज मन इंसान की ولقد جاء التأكيد لحسن العشرة بشدة لا أستطيع بيانه في الرسالة. فيا عزيزي المحترم، إن زوجة المرء ضعيفة ومسكينة يسلمها الله تعالى إليه. قد يقول البعض هنا: لا نعرف من أي زمن هؤلاء الزوجات، لكن الواقع أن كل عروس تكون مسكينة ثم تفسدونها بسبب أخلاقكم الفاسدة. فالأخلاق تفسد تدريجيا، إما بالاعتداء عليها أو بالرفق أكثر من اللازم، وإلا فالعروس حين تنتقل إلى بيت الزوجية تكون مسكينة، حيث يسلمها والدها لكم، فقد سلم لكم مسكينة، ويلاحظ كيف يعاملها كل إنسان، أي ينبغي أن تلاحظوا كيف تعاشروهن. हर यक वक्त दिल में ये ख्याल करना चाहिए कि मेरी बीवी एक मेहमान अजीज है जिसको खुदा ताला ने मेरे सुपुर्द किया है। يجب أن يمارس الإنسان الليونة ويضع في الحسبان دائما أن زوجته ضعيفة عزيزة سلمها الله تعالى إليه، ويرى كيف يؤدي شروط الضيافة، ويفكر أيضا بأنه عبد من عباد الله وكذلك هي، فما وجه الأفضلية له عليها؟ يجب ألا يكون المرء سفاكا، بل ينبغي أن يرحم زوجته ويعلمها الدين. لقد ذكر تعليم الدين لأنه كان إنسانا صالحا، وقد يعذر قسوته بأنها ليست متعلمة جيدا، ولا هي تتوضأ صحيحا، وليس لها إلمام بمسائل أخرى، لأنه في العصر القديم لم يكن الاهتمام كاف بتعليم النساء، ولم تكن النساء متعلمات في القرى خاصة، ولم يكن لديهن علم الدين الكافي. فنظرا لهذا الاحتمال أنه قد يرسل رسالة إلى حضرته تبريرا لموقفه أن المشتكي لم يشرح له عليه السلام أنهن ضعيفات في الدين، فقد كتب حضرته عليه السلام:
إنني أعتقد أن زوجة المرء تهيئ أول فرصة لامتحان أخلاقه، أما أنا فكلما صدرت مني شدة تجاه زوجتي مهما كانت بسيطة ارتعد جسدي خوفا على أن الله تعالى سلم إلي شخصا من بعد مئات الأميال، ولعله من المعصية صدور هذا التصرف مني. عندها ألتمس منها أن تدعو لي في الصلاة أن يعفو الله عني إذا كان هذا الأمر ينافي مرضاته سبحانه وتعالى. هذا هو نموذج حسن لمعاشرة النساء الذي جعله إماما اتباعا للنبي صلى الله عليه وسلم. وأخشى كثيرا وأدعو كثيرا ألا يصدر مني سلوك ينم عن الظلم، فآمل أنك أيضا ستتصرف على المنوال نفسه، كم كان سيدنا ومولانا صلى الله عليه وسلم يمارس الحلم مع زوجاته. ماذا أقول أكثر من ذلك؟ الحكم، المجلد 9 رقم 13، عدد 17 من أبريل لعام 1905، الصفحة 6. بعد هذا ما الذي يمكن أن يقال حول هذا الموضوع؟ فما الذي أقول أكثر من هذا؟ فيجب أن ينتهي الكلام حيث أنهاه سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. وبما أن الحديث يجري حول الإحسان إلى النساء عموما وليس الأزواج فقط كما بين ذلك المسيح الموعود عليه السلام، لذا قبل الانتقال إلى آية تالية أود أن أعرض عليكم أمرا فكاهيا، حيث أخبرتكم في الدرس الماضي بذكر أختي أمة الباسط أنها كتبت إلي أن مسألة للذكر حظ الأنثيين تنطبق على الكلالة بصفة خاصة، فهذا يتضح من الآية الأخيرة لهذه السورة بالذات، إذ قد استخدم الله سبحانه وتعالى هنا كلمة ثلثين بدلا من القول أكثر من حظين. فحين فسر القرآن الكريم الأمر بنفسه فلا داعي لاستنباط آخر. وفي ذلك اليوم نفسه كنت ذكرت أن ابنة إحداهن سألتها بالهاتف من هنا وهي قد سافرت إلى باكستان ربما تفتقدها بعيدا عنها، فقالت لها: كلا، في هذه الأيام نحن نتمتع بالاستماع إلى الدرس ولا أجد فرصة لأفتقدك. ولم أذكر اسمها، وبعد الانصراف من هنا خطر ببالي أن وصول الشكوى من هناك مؤكد، وبما أنها ابنة خالي قلت في نفسي لعلها تفكر أني ذكرت اسم شقيقتي ولم أذكر ابنة خالي، مع أن الخال أيضا شقيق الأم، فما الحرج لو ذكر اسمها أيضا؟ فكنت أتمتع بهذه الفكرة، وفي الوقت نفسه أتأسف أيضا أني لو ذكرت اسمها لكان أفضل، لأني كنت متأكدا أن الشكوى سوف تصل لا محالة، فها قد وصلت الشكوى. وشاركها زوجها أيضا اغتناما للفرصة، فهي السيدة طاهرة زوجة عزيزي ميرزا حنيف أحمد، وهي ابنة أكبر أخوالي السيد سعيد الله شاه، وزوجة أخي الأصغر ميا حنيف أحمد. لاحظوا ما أروع أسلوبها للشكوى، إذ لم تصرح بهذا الحادث وإنما كتبت: حفظك الله ووفقك لخدمات الدين أكثر فأكثر، أرجو أن تذكرونا نحن أيضا في دعواتك. ثم كتبت بيتا أرديا معناه: لقد رميت إلى الآخرين أزهارا بل ثمارا أيضا، ولطفا يا صاحب البستان الحبيب، ليتك رميت شيئا إلي أيضا. والسلام، طاهر بيغم. मुहावरे उर्दू के कैसे होते हैं? एक मुहावरा है फूलों की छड़ी की मार देना, तो इन्होंने अपना इंतकाम फूलों की छड़ी की मार दे के उतारा है।
فقد رددت على الشكوى بقراءتها. وثانيا أود أن أبين لكم ما أروع التعابير الأردية. فهناك تعبير الضرب بغصن الأزهار، فهي انتقمت بالضرب بغصن الأزهار. وهناك شكوى أخرى من عالم صالح في الجماعة أرسلها إلى السكرتير الخاص، حيث قال: لقد ذكرت رواية غير موثوق بها وتم نقدها، وكان حريا بك أن تتناول رواية موثوقا بها. وقد أخبرته أني اخترت رواية غير موثوق بها أولا عن عمد، لكي أخبر المستمعين بعد بيان الرواية الموثوق بها لاحقا أنه لا ينبغي الثقة بكل رواية، فبعض الروايات تتكلم بنفسها أنها غير جديرة بالثقة، بينما الروايات الموثوقة لا تقبل أي نقد، إذ يكون موضوعها منضبطا ومترابطا جدا من الداخل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. النساء 21. النساء 21. एक औरत के बदले दूसरी औरत लाने का फैसला कर ही चुके हो, यानी एक बीवी के बदले एक और बीवी लाने का फैसला कर ही चुके हो। वह आतैतुम इहदाहुन्ना किंतारन, और तुम उसे ढेरों माल भी दे चुके हो। फला ताखुजू मिन्हु शैआ, उसमें से एक जर्रा भी तुमने वापस नहीं लेना। अताखुजूनहु बुहतानम व इस्मम मुबीना, أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا، أي تأخذون المال في الظاهر لكنكم في الحقيقة تكسبون إثما كبيرا، فهل ستحبون نيل ذلك المال بهذا الطريق أيضا؟ यहाँ एक पहलू तो यह है कि इस्तिब्दाल ज़ौजी मकान ज़ौजिन से पता चलता है। في هذه الآية ورد استبدال زوج مكان زوج، ويتبين منه أن الفطرة الإنسانية تحب زوجة واحدة فقط رغم السماح بالتعدد، ولا تلاحظ عادة التعدد في الحياة اليومية، إذ لم يرد في الآية أن تبقوا الأولى وتزوج الثانية أيضا، بل قال إن الناس في البيت عادة لا يحبون أن تكون في البيت زوجتان، أو الزوجة لا تريد أن تكون لزوجها ثانية، كما بعض النساء يشترطن على الزوج قبل الزواج أنه لن يتزوج ثانية. فقد قال سيدنا المسيح الموعود عليه السلام أيضا إن النساء يمكن أن يشترطن. لقد سألني أحد من أين يثبت من القرآن جواز هذا الشرط، فالنكاح عقد، ومعلوم أنه يمنع تقديم الشروط المعينة على العقود، إنما يبرم العقد على بصيرة، والعقد نفسه يفيد أن للمرء حقا في قبوله ورفضه، فإذا كنتم قد وضعتم بعض الشروط بمقتضى العقد ثم نقضتم العقد وخالفتم الشروط فسوف تتعرضون لعقوبة نقض العهد، إلا أنكم بالتعدد لم تخالفوا الشريعة لأنها أذنت بالزواج من 4 على أقصى حد. أما إذا تزوجتم 5 فهو تصرف باطل، لأنكم نقضتم العهد وخالفتم الشريعة أيضا، لأن الشريعة تسمح ب4 فقط على أقصى حد، ففي العقود يجوز التنازل عن الحقوق المشرعة، ولذلك تعقد العقود، وإلا يمكن أن ينفذ القانون. فمن هذا المنطلق قال سبحانه وتعالى: إذا أردتم أخرى فوق 4 فطلقوا واحدة. इसलिए मुआहदे किए जाते हैं, वरना कानून को क्यों नाफिज किया जाए। तो फरमाया इस्तब्दाल ज़ौज का फैसला कर लो। अब सवाल है किंतार क्या चीज़ है, और लुगत की बहस में किंतार के क्या माने दिए गए हैं, इसमें बहुत ही इख्तिलाफात हैं। बाज़ कहते हैं
कि पैसों से भरी हुई थैली जिसमें الآن هناك بحث قنطار. فما هو القنطار؟ ما هي معانيه في القاموس؟ فهناك خلافات كثيرة. بعضهم قالوا القنطار صرة تحتوي على 10,000 درهم، أي ما يساوي بدرة. وبعضهم قالوا كذا من الأوقية يساوي قنطارا، وكذا أوقية من الذهب أو الفضة تساوي قنطارا. तो फिर ये किंतार होगा। अब ये बिल्कुल बेताल्लुक वैसे हैं। किंतार एक मुहावरा है, لكن هذه البحوث كلها سخيفة، فالقنطار هو مال كثير، كما قال المسيح الموعود عليه السلام بأنه إذا كان المرء قد أعطى زوجته جبلا من المال فلا يحق له أن يسترده عند التطليق. अब जो किंतार के मुख्तलिफ तराजिम किए गए हैं वो मैं इकट्ठे आपको सुना देता हूँ। 40 औकिया के हम वज़न सोना, 1200 दिनार, 1200 औकिया, 70,000 दिनार, 80,000 दिनार, सोने चांदी के 100 पाउंड, 1000 दिनार, बैल की खाल में जितना सोना या चांदी भरा जा सके उतना माल जिसकी तहें बन गई हों। अब बैल की खाल में अब ये बहस भी उठे कितना बड़ा बैल हो, वो स्पेन वाला बैल हो जिससे लड़ाई की जाती है, या वो अफ्रीका के जंगलों का बैल हो, या वो बैल जिसे कसाब ज़िबा करते हैं हमारे मुल्क में जबकि उसके अंदर कुछ भी नहीं रहा होता। तो ये अजीब व गरीब बहस। هنا قدم حضرته المعاني المختلفة للقنطار والتي لا تجدر بالذكر، وهي كما قال حضرته بحوث غريبة لا تفيد شيئا. باختصار، إن القنطار في التعبير العربي مال كثير، فهناك بعض الأمور أيضا تتعلق بالقنطار. فمثلا يقال قد تم الاستدلال ضد سيدنا عمر رضي الله عنه من القنطار، لكنني سأتناوله لاحقا. वो फिर बाद में आएगा तो फिर उसकी बात करेंगे। أولا أود أن أذكر بعض المسائل الأخرى. لا أجد المقتبس الذي اعترضت فيه امرأة على قرار سيدنا عمر رضي الله عنه، فقد ورد في رواية أن حضرته رضي الله عنه كان يخطب وقدم هذه المسألة واعترض عليه أحد، لكن يبدو أن الراوي لم يفهم. فالرواية الأخرى فيها حذر أكثر، حيث ورد أن شخصا سمع هذه المسألة ثم حين واجهه في الطريق لاحقا قال له: يا سيدي، قد بينت هذه المسألة، ولكن القرآن الكريم يقول غير ذلك. فعلق عليه سيدنا عمر رضي الله عنه، وأخذ الفقهاء هذا التعليق، لكننا سنتكلم حول هذا فيما بعد. ये बात की बातें फिर करेंगे। अब मैं इस आयत के हवाले से मज़ीद जो बहसें हैं वो आपके सामने रखता हूँ। एक तो कंतार की बहस है जो जिस बहस ने भी निकात के ढेर बना दिए हैं। أما الآن فأود أن أذكر لكم بحوثا أخرى متعلقة بهذه الآية، فمنها بحث البهتان، حيث ورد بهتانا عظيما. تقول القواميس إن البهتان اتهام ينذهل ويندهش به الإنسان، فبهتان مشتقة من بهت، ولعلكم تذكرون فبهت الذي كفر، أي قد قدم سيدنا إبراهيم عليه السلام دليلا بهت به الخصم. فالبهتان أيضا قول حين يسمعه البريء يندهش ويبهت. ويتبين من ردة فعله الطبيعية أن القول كذب محض، فمثل هذا القول يقال له بهتانا. अल्लामा ज़मख़शरी लिखते हैं
يقول الزمخشري في كتابه الكشاف: كانت هناك عادة أن الرجل إذا أراد أن يتزوج ثانية اتهم زوجته الأولى بالفحشاء حتى تقدم له مكرهة مما أعطاها من قبل كي ينفق على العرس، فهذه عادة مستمرة كما بينت لكم من قبل أيضا، وهي تجري في العصر الراهن أيضا. والآن لم يبق شيء، وإذا وجدت شيئا جديدا سأعرضه عليكم. कोई और ऐसा मसला नहीं, सिर्फ वो गालबन वो रह गया हिस्सा हज़रत उमर वाली बात। हाँ, महर की बहस जो है उसमें आता है कि चूँकि इस माल में आतैतुम से मुराद सिर्फ वो माल नहीं है जो तुमने तोहफ़तन ज़ायद दिया है, बल्कि وإنما بقيت مسألة عمر رضي الله عنه. وتذكرت أن المراد من ما آتيتم ليس حصرا ذلك المال الذي قدمه هدية إضافية، بل يشمل المهر الذي حدده أيضا. مع هذا البحث هناك بحث آخر، وهو: أليس للمهر أي حد بحيث كل واحد حر في تحديده؟ وهناك تأتي تلك الرواية التي ذكرتها لكم من قبل، وتلك الرواية أن البعض يظنون أن هذه الآية تجيز تحديد مهر كثير جدا، وتأكيدا لذلك يقدمون هذه الرواية أن سيدنا عمر رضي الله عنه ذات يوم ألقى خطابا على منبر وقال: أحذركم من المبالغة في تحديد مهر النساء. فقامت امرأة وقالت: يا سيدي، إن الله يرزقنا وأنت تمنع. ثم قرأت آية القنطار، فقال عمر رضي الله عنه: كل واحد أفقه من عمر. فهم يقولون إن عمر رضي الله عنه لم يقبل استدلالها فقط، بل قد قال إن هذه الأمة عظيمة لدرجة كل واحد من أفرادها أفهم وأفقه مني، إنما الخليفة لا يفقه شيئا. كلا، هذا الاستدلال من هذه الرواية باطل، وإنما أسلوب البيان هذا إظهار للعتاب. فكان حضرته يفهم معنى المبالغة، فكان يركز على عدم المبالغة في تحديد المهر ضد التوفيق والسعة. أما الذي يستطيع أن يدفع مهرا كثيرا فالآية تسمح له بذلك. إذن لم يقبل حضرته اعتراض المرأة، بل قد أبدى العتاب قائلا: كل واحد أفقه مني، فماذا أقول لكم أكثر من هذا؟ فأخذ المفسرون هذا القول واحتجوا بأن عمر رضي الله عنه قد قبل قول المرأة، وأثاروا البحوث عن الحد الأقصى للمهر، كأن عمر رضي الله عنه قد ألغى قراره. كلا، ليس الأمر كذلك، بل كان حضرته نهى عن المبالغة، وأن هذه الآية لا تتكلم عن المبالغة، بل تقول: إذا كان أحد من سعته قد أعطى أموالا كثيرة فلا يستردها، فأين المبالغة؟
فحين يربطون هذه الآية بالمهر بعيدا عن السياق يقدرون من عند أنفسهم أن المراد هناك المبالغة، مع أن سيدنا عمر رضي الله عنه لم يفهم ذلك، بل من حق كل إنسان أن يحدد المهر بحسب سعته. أما إذا تجاوز المرء حدود الاعتدال في تحديد المهر بدافع الرياء والتسابق فهذه الآية لا تدعمه. فكان موقف سيدنا عمر رضي الله عنه في محله تماما، وإنما أخطأت المرأة فهم الآية وقدمت استدلالا لم يقبله عمر رضي الله عنه، وقال: أنتم تدعون فهما كثيرا، انظروا ماذا يقول القرآن الكريم، فهو لم يسمح بالمبالغة، وقد سمح بتحديد مهر كثير حسب السعة. والآن قد انتهى الوقت، وسنتابع تفسير هذه الآية مستقبلا.